إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله إبراهيم خليل الله إسماعيل ذبيح الله علم علي خلق الله لا إله إلا الله بنوح مع أهله واستوت على الجود ما كان يقوله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر إنك أنت العليم الحكيم الله أكبر الله أكبر إنه هو التواب الرحيم الله أكبر الله أكبر وهدى والبشرى للمؤمنين الله أكبر الله أكبر إنك أنت السميع العليم واعلم إن الله عزيز الحكيم.